الصياده، جبت لكم واحد الفكرة الصراحة ناضيه باش تقاد واحد la barque على حقها وطريقها دايزه الكلام. شوف معايا ما شاء الله السيد هذا، ها انت شد ديك البوطه الكبيرة قسمها على جوج، نضرب لها دوك ربعه الخشبات من الجناب. شوف معايا بال visseuse ندير لها وحده الوسط باش يبان داكشي انيق وتكون صحيحه. شوف ما شاء الله، ها انت تزيد لها واحد الخشيبه الوسط فين بقى تجلس. ها انت داكشي ساهل ماهل تقاد بلا ما تكون عندك ال visseuse، غير بطورنوفيس تقضي الغرض. انت شوف معايا، ها هو دار لها ديك الخشيبه الوسط، وها ال bateau ديالك نعم سيدي واجد la barque. يا سلام، شوف ما شاء الله، ها انت واز فيها ديك البنية كيسياك باللي كيقولك باللي راه امنه وخدامه، راه تعطيك ال garantie دابا هذا. شوف معايا ما شاء الله شحال زوينة هاد الفكرة هادي. ها انت ودخل لي نعم سيدي لداخل شي ضايا وصيد لي الحوت الكبير، وها انت ناضي. شوف بلا ما تحتاج عاد تشري ديك la barque كتكون غالية، غير هاد البوطه هادي الكبيرة غادي تقضيك الغرض، تفصلها على جوج وغدير لها ديك الخشيبات، وها انت ناضي ناشط ماشط نعم سيدي، داكشي à l'aise la valise. ها انت عاوتاني واحد الطريقة اخرى عاوتاني باش تقادها بالبوطه الا عندك شوية الجهد وباغي شوية تخدم. ها انت غير شوف شوف ما شاء الله دار لها هذا موتور كاع. شوف والله الا فكرة الصراحة ناضيه الاخوان، شي شوية ديال الابداع وتخرج شي حاجة. يا سلام، شوف شوف هذا دار لها الخشيبات، هذا راه غير بوطه نيت ودار لها خشيبات. فكرة.